خويا ورويتك رويتك. باربعينك من جيتك، اي مو دمع صدق بجيتك، اي بس فرات بعيني يجري، اي ما قمت خويا ورويتك، اي ما قمت خويا ورويتك. قوم خويا روى بدمعتي، خاطرك صارت رجعتي، شلون اظل ترضى بحسرتي، شلون اظل ترضى بحسرتي، وراسك من الشام جبته، تراب قبرك ما نفضته، لوعة يا حسين اتنيتك، ما قمت خويا ورويتك، ما قمت خويا ورويتك. باربعينك من جيتك، اي مو دمع صدق بجيتك، اي بس فرات بعيني يجري، اي ما قمت خويا ورويتك، اي ما قمت خويا ورويتك. اكون هسه والتجيني تعين بلوعة ونيني، جمرة وتجوب حنيني، جمرة وتجوب حنيني، قلب ما حسيت وانت قوم ينخاك على اخته، حسين موش انا وصيتك، ما قمت خويا ورويتك، ما قمت خويا ورويتك. باربعينك من جيتك، اي مو دمع صدق بجيتك، اي بس فرات بعيني يجري، اي ما قمت خويا ورويتك. البث الشبكي والتوزيع حيدر هاجر. حيدر هاجر. كفل ضعنت نيته، اعثر بطول من جيته، موت ياخذني يا ريته، الموت ياخذني يا ريته، باربعين شلون زرته، غيره بترابه وعرفته، دورت غيره ولقيتك، ما قمت خويا ورويتك، ما قمت خويا ورويتك. باربعينك من جيتك، اي مو دمع صدق بجيتك، اي بس فرات بعيني يجري، اي ما قمت خويا ورويتك، اي ما قمت خويا ورويتك. يا ابن ابوي ارحم دمعتي، بروحي تتكسر حسرتي، اتمنى كون تقول يا اختي، اتمنى كون تقول يا اختي، انا اخويا دربنا اخوته، انا اخويا دربنا اخوته، الموت لو عند خاي موته، الموت لو عند خاي موته، انسى روحي وما نسيتك، انسى روحي وما نسيتك. ما قمت خويا ورويتك، ما قمت، ما قمت خويا ورويتك. باربعينك من جيتك، ما قمت، ما قمت خويا ورويتك يا خويا. الهندسة الصوتية والتوزيع صفاء الركابي، التوزيع الفني وسام المطيري، بصوت الخادم مصطفى الركابي، بقلم المبدع الحسيني محمد الحميداوي، الكورال قاسم أبو حسين الساعدي، المؤثرات الكورالية صفاء الركابي. ويهدى ثواب هذا العمل إلى روح الشهيد محمد حسن ناهي الركابي، ومن الله القبول.